تبون وبوعلام عطاو الضوء الاخضر للمخزن باش يدي الصحراء الغربيه. قالوا احنا ما تهمناش، هاي مبروك عليكم اديوها. حتى اصبحت الجزائر واش راكم تشوفوا فيها، الجزائر ولات بدون كرامة. الجزائر ولات بدون كرامة. ايه، الجزائري ولا بدون كرامة، ما كاش واحد يقول انا عندي كرامة. دركا اللي جاي حاشاكم يبزق علينا ويروح بعد الصفعه الاخيرة هذه تاع اللي صرات في الامم المتحدة. الفيديو هذا جاني صعيب باش نديرو، جاني صعيب باش نديرو لانه ولا اصحاب المخزن يبعثوا لي يقول لي هذا اللي حبيتو اللي تقول باللي نهجموا على المغرب في 48 ساعة، نقولها ايه، على هذيك اللي عطاونا كف المخزن بالخونه نتاعنا، ضربونا بالخونه نتاعنا. احنا الجزائر اصحاب النيف، والناس اللي في الجيش يعرفوا واحد من الرجال تاع مقاله. حتى نهار من نهار الناس تنوض تلقى تندوف راحت، أدرار راحت، تمنراست راحت، وياكلونا تاني من الجهة الشرقية بالجيش نتاع. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفيديو هذا جاني صعيب باش نديرو، جاني صعيب باش نديرو لانه اول مرة نحس باللي هذا نوفمبر هذا اللي رانا عايشينه من premier هذا اللي فات هو novembre noir، نوفمبر اسود. علاش نوفمبر اسود؟ لانه القيم اللي قام عليها نوفمبر، المبادئ اللي قام عليها نوفمبر، المبادئ اللي ضحت عليها الرجال اللي ماتوا عليها 1.5 مليون شهيد، هذيك المبادئ كلها ما كاش، يعني ما كان حتى حاجة في سلكت، كلها ترمت في واد الحراش، كلها رموها تبون وشنقريحه واللي معاهم في واد الحراش باش يحميوا المصالح الشخصية نتاعهم. لحقنا الموصل. عمري في حياتي صراحة، يعني نعترف بها، عمري في حياتي ما ظنيت انه راح نلحقوا لها، لانه لما ولاو ناس ما تسواش يستهينوا بالجزائر، لما ولات ناس ما تسواش تسبنا بطريقة ذكية، تسبنا علنا، ما عرفتش يعني صراحة كيفاش، ما عرفتش كيفاش نقول، ما عرفتش كيفاش نتحرك، ما عرفتش كيفاش ردة الفعل تاعي تكون، ما عرفتش.